السلام عليكم، في essai جديد مع اكتيوتو. بطبيعة الامر ما تنساوش de vous abonner وتحطوا la clochette. كما يقول صديقنا شمس اللي هو يقوم بعملية التصوير، donc جبناكم la deuxième génération تاع Range Rover Evoque باش نحكيو عليها. Range Rover Evoque بطبيعة الامر كانت السبب في رجوع Range Rover للحياة بالحق، خاطر كانت عندها très limitée في عدد les modèles وكانوا موديلات inaccessibles معناها بالحق لل grand public. Donc en 2008-2009, ils ont présenté le renouveau, une nouvelle vision تاع le SUV معناها بالحق premium on va dire، حتى اقوى من premium، خاطر Range Rover كي بدات في عام 70 ما كانش الهدف نتاعها انها s'attaque لل premium، وانما كانت الهدف نتاعها انها تخدم حاجة royale. Donc هنا كيما جاكوار، كيما c'est l'esprit anglais اللي نعرفوه في les réalisations الكل، Bristol معناها ماركات Jaguar، Mini، معناها اسامي كبار معناها عند le groupe Rover بيدو. Donc هنا الحاجة الباهيه اللي عملوها ما بينات la première génération اللي خرجت en 2011، توا في ال génération الثانية شنو كان الهدف؟ الهدف انه vu que الكرهبة نجحت، donc كي باش نغزر من ال profil كما قاعدين تشوفوا باش نلقاو رواحنا في نفس الموديل اللي هو تاع première génération تقريبا، رغم اللي القطايع كلهم تقريبا on va dire 99% من القطايع جدد، قعدوا كان les charnières خليهم. Donc on retrouve les charnières en fait في ال génération الاولانية هما بيدهم تاع البيبان. باهي، هذا c'était juste هكا anecdotique، اما réellement عملنا خلطه جديدة اللي هي شنو؟ esprit نتاع ال Velar اللي هو بالحق كموديل مس العباد برشا، حاطيناه في ال Range Rover نتاعنا Evoque deuxième génération. Donc هنا باش نلقاو خلطه بين ال première génération ومع ال Velar عطاتنا هذا كل. هذاك علاش نراو par exemple au niveau des optiques، au niveau هنا استعمال le laqué واستعمال هنا le bronze، نشوفوا la qualité الكل هنا، on dirait كانه معناها Velar صغير. لكن كي نغزر من بعد هنا كيف كيف زاد la calandre تاعنا هنا، ما نساوش اللي هو من عائلة Land Rover، رغم اللي هو اسمه Range Rover لكن on est toujours في ال lame Land Rover. هذاك علاش من بعد نحكيو في ال route على سياقته en off-road، معناها قعد ال lame نتاعو في معناها Land Rover موجودة هنا. بطبيعة الامر à part les détails هذوك الكل، نراو ال laqué اللي هو موجود هنا زاده، نلقاو هنا عندي كما يسميهم هما des enjoliveurs، معناها اصلا نعرفوا les enjoliveurs كيف العجالي. En fait هنا c'est des artifices de décoration اللي هما فيهم ال laqué وفيهم البرونز، نلقاوهم هنا زاد. قبل في l'Evoque الاولانية كانوا صغيرين، هنا كبرنا اكثر باش نكسروا معناها قداش ثم massif en termes de طول. حاجة اخرى هنا نشوف les dessins، c'est pas des lignes اللي هما مقصوصين قصان، وانا ما نشوف هنا كيفاش مخدوم كل. بعد عندي ligne تبدا هنا. حاجة اخرى مهمة برشا اللي هي عندنا les poignées اللي هما موجودين escamotables. Donc هنا aérodynamiquement ربحنا شوي، خاطر ما نساوش اللي ميزانها كبير برشا، donc l'aérodynamisme نتاعها مهم برشا باش يكون يعاونها في انها تنجم تولي اخف. من بعد هنا نشوفوا كيفاش هنا on est sur la finition air dynamique. هنا نشوفوا le laqué اللوطه، partie اللوطانيه كلها بلاستيك. تو من بعد نحلوا الباب ونوريكم كيفاش. بطبيعة الامر هنا باش نكملوا التالي نراو اللي هي كيفاش السقف مخدوم، on dirait كاينو un pavillon flottant الفوق، معناها la séparation بينات هنا وهنا. و ils ont gardé كيما قلت بالنسبة لل première génération la ligne خاطر عجبت برشا العباد. هنا نشوفوا la reprise du laqué هنا on est sur des jantes 18 pouces، ينجموا يوصلوا حتى شي ال 22 pouces. بطبيعة الامر la configuration هنا on est في ال lame Range Rover، معناتها تنجم تختار اللي تحب انت، كتالوج فيه اللي تحب انت من des équipements. بطبيعة الامر غاليين، اما en tout cas اللي باش يشيخ عليها يلزم. يعملها configurable كيما هو يراها. هنا تنوريكم، تو راكم تشوفوا في الليل كيفاش فيها un effet 3D repris من عند اختها من ال Velar. هذا الكل نلقاوه كيف كيف في ال Velar puisque عجب، donc ça marche. نشوفوا هنا اللي les antibrouillards القدام وال marche arrière وال antibrouillard التالي عندهم presque نفس ال dessin، donc ça reprend نفس l'esprit. عاملين هنا laqué sur deux étages. هنا نراو اللي تبدل، عندي نفس اللون تاع ال bronze rappel هونيا، وهوني عندي du gris هكا الكل. نشوفوا déflecteur باش هنا la ligne فيه كيفاش هنا en laqué، معناها تحس on est toujours في l'esprit معناها، وعندها زاد affiliation كبيرة برشا مع ال range sport زاد نحس، surtout في ال partie هنا. كي نغزروا هنيا نشوفوا le béquet قداش كبروا هوني. بطبيعة الامر هي toit كله panoramique. هوني في العادة normalement ثم une caméra، تو راكم تشوفوا في تصويره نتاع la caméra هذيك. En fait نستعملوها مع ال rétroviseur كي خاطر ال lunette هنا صغيرة برشا، donc ساعات مراش نجم نستعمل الكاميرا هذيك في بقعة اني نشوف à travers، وهذاك affiché على ال rétroviseur بيدو. عندنا حاجة اخرى هنا، شمس وين قرب بحذانا خويا سي شمس. Donc نشوفوا هنا اللي ثم كاميرا وعندي buse de lave-caméra، على خاطر puisque هي تنجم تمشي في l'off-road، donc هنا عندي buse باش تنظف واحده. هاي ال buse هنا والكاميرا موجودة هنا، donc en fait يولي نجم يوليو عندي deux caméras الكل في الكل. Donc pour finir، كيما قلت على الاضواء هنا ils sont à effet 3D، والحاجة الباهيه اللي تعجب اللي هو في الليل يشعل كله احمر، وقت اللي تحط clignotant يقعد هذا بركة احمر وهذا يولي clignote. معناها on dirait c'est un truc à l'américaine، معناها خاطر الامريكان عندهم ال phénomène هذاك. Donc هنا نشوفوا اللي l'inscription هنا هي نتاع ال finition S، وهوني D خاطر الكرهبة اللي en diesel، وهنا c'est la puissance نتاعها 150 chevaux. وبطبيعة الامر هي Evoque من عائلة ال Range Rover اللي هي منطويه تحت Land Rover. في الاخر بكل راهم Land Rover الكلهم. شوفوا globalement حاجة اخرى محلاها بالرسمي هنا en termes de qualité، le troisième feu de stop il est incrusté هنا، ما نراهش هكا كيفو في نفس الوقت، اما هو معناها نشرقوا بيه كان كي يشعل. اي معناها بالحق تحس هنا اللي هما وسعوا بالهم باش يعملوا la finition بالحق. Bon، laqué peut-être وساخ وكل شيء، اما ça donne un effet، surtout هنا تو في اللون هذايا ça donne un effet. C'est une tendance تو surtout laqué. شفت la personnalisation توا حتى في les couleurs البرا ولات، معناها هو هذاك ال plus نتاعها، اللي انت تنجم تختار اللون اللي تحب عليه، اللي انت تنجم تختار هنا par exemple les habillages، les jantes، le toit، كل شيء معناها. تحس الكرهبه انت عملتها. هي ها après tout هي tellement بين الظفرين غالية اللي انت يلزمك معناها توسع بالك بالحق باش تختار الحاجات اللي تحبهم الكل. Voilà، donc تو بعديك باش نوريكم مفتاح، باش نوريكم توا juste حاجة باش خاطر باش نشعل الاضواء، peut-être يظهروا انا لا ما حبوش يظهروا، تغشوا علينا، لا حبوا. Voilà، اما en tout cas حبيت juste نوري كي باش نحل، باش نوري هنا les poignées pour finir. شوفوا هنا كيفاش les poignées، وكي نسكر بطبيعة الامر يتخباو، وهذا اللي حكينا عليه en termes aérodynamique. OK، نمشيو نشوفوا توا la partie intérieure، les détails كلهم، شنو la personnalisation à l'intérieur. حكينا على ال personnalisation البرا. À tout de suite.